يلا بينا نروح للشجرة التانية. ده برضه بيطلع مانجا برضه. عندنا واحد اسمه اسلام هنا. بصوا يا جماعه بنضف السواد يا جماعه، عشان خاطر لما يجي السواد اللي احنا لسه بنرش لها ده من شويه، بيحكها بالليفه يا جماعه، عشان خاطر لما يجي يرشها تكون نظيفه. بصوا يا جماعه كرك الميه بتاعه بنضف منه. وشجر المانجا مشت المانجا كبير يا جماعه. بصوا نخش شويه بينه.